تبيع لنا واحدة؟ لا لا ليش؟ ما حقاتي يبيع. طيب عطنا واحدة كذا. ها؟ عطنا واحدة كذا. اعطيك حاجه انا حقتها يا شيخ. ما في شيء، قول له ضاعت. اقول له ضاعت ما حرام، بعدين في ضاعت الشبر فيه ضاع. ها؟ بعدين لما نخطوه في الشبر ده كذا. ايش هو الشبر؟ الغبر، بعدين في حاجه زي ما ضاعت. ما في حاجه زي ما ضاعت. يعني حساب هناك. والله حسابها اسير. طيب ايش رايك بالله في اعطاء لما انت صالح فيها؟ تحس ترتاح نفسيتك؟ ايوه انت ماشي فيها يعني مرتاح نفسيا الحمد لله. سبحان الله. وياكل من حلال مرتاح نفسيا. لا اله الا الله. طيب بس عطنا واحدة بس يا شيخ. يا شيخنا الله يريد. الله يرحمه. زي السما للوطن. حطها في صندوق. زي السما للوطن. كيف زي السماطة؟ السما والوطن قرية قراب بعض. لا بس انا كان بديك نعجة يا شيخ. والله. ليش؟ لو انا اديتك نعجة السما والوطن تنطبق سوا تكون يعني قراب بعض. نعطيك 200 ريال. مستحيل يعني مستحيلة من السما والوطن تكون مع بعض صح؟ نعطيك 200 ريال. والله كنت تعطيني 200,000 يا شيخ. والله رب الكعبة. 200,000 ما اعطيك له. ليش؟ ليش؟ ما حد شايفك هنا يا شيخ. حق مين؟ اقول ما حد شايفك وما راح نعلم احنا. ها؟ الله لا ما تشوفني؟ انا اشوفك سبحان الله. خلاص بعدين بتحاسبني انت ولا حاسبني ربي؟ مر ابن عمر على رويع غنم في صحراء، فقال له امتحانا: بعنا من هذه الشياه. فقال: أنا مملوك ومؤتمن، أنا مملوك ومؤتمن. فقال ابن عمر ممتحنا إيمانه: قل للمالك أكلها الذئب. فقال رويع الغنم الذي امتلأ قلبه خشية من الله: وماذا أقول لله؟ ماذا أقول لله إن قلت للمالك أكلها الذئب؟ فماذا أقول لله؟ ماذا أقول إذا نطقت الجوارح والأركان؟ فبكى ابن عمر وأرسل إليه من يعتقه وقال له: كلمة اعتقتك في الدنيا، كلمة اعتقتك في الدنيا، أسأل الله أن تعتقك يوم أن تلقاه.